بلجيكا تعزز تدابير الأمن الحيوي بعد رصد إصابة جديدة بإنفلونزا الطيور. أكدت السلطات اكتشاف إنفلونزا الطيور في مزرعة واجن بمدينة بيلت شمال البلاد. تم فرض حظر شامل لنقل الدواجن والبيض ومخلفاتها من 8 مزارع قريبة. المزارع المعنية بالحظر تقع جميعها على بعد 10 كيلومترات من منطقة بؤرة الإصابة. تشمل التدابير منع كافة عمليات النقل داخل وخارج المزارع المؤثرة بالمرض. المحققون يواصلون تتبع مصدر العدوى في مدينة بيلت لتحديد أصل الفيروس. وفي هولندا المجاورة ألزمت السلطات إبقاء الطيور داخل الحظائر حتى إشعار آخر.